We're a strong family and we don't survive well apart. We need a home now as quickly as we possibly can. السلام عليكم، معكم كولي. إذا كنت أول مرة تشوف قناتي فأنا أنزل قصص واقعية ومواضيع مثيرة اهتمام، فإذا كنت تحب هذا النوع من الفيديوهات لا تنسى تضغط على زر السبسكرايب الموجود تحت الفيديو وتفعل زر التنبيهات. يلا نبدأ. في أحد الأيام المشمسة من عام 2000 وعلى إحدى الشواطئ الهادية في إنجلترا، كان هالموقع مثالي للعائلات عشان يقضون عطلة نهاية الأسبوع. فكانت عائلة باين إحدى هالعائلات. بهذا اليوم قرروا أنهم يستمتعون بوقتهم، لكنهم أبدا ما كانوا مستعدين للمأساة اللي راح يواجهونها واللي راح تخلي هالشاطئ ذكرى سيئة لهم طول حياتهم. بطلة قصتنا اليوم للأسف طفلة، ورغم أحداثها المأساوية إلا أنها تركت أثر كبير بالناس، وكانت السبب في وضع قانون جديد باسمها في إنجلترا. شنو صار لسارة باين بهذاك اليوم؟ وليش كانت قضيتها من أهم القضايا بتاريخ إنجلترا؟ تابعوا معي الأحداث من البداية. سارة ومايك زوجين يعيشون مع أطفالهم في مقاطعة اسمها ساري بإنجلترا، عائلة كان معروف عنها بالمرح والجنون ومحبين للحياة. فسارة ومايك كان عندهم 4 أطفال، فلكم أن تتخيلون الطاقة اللي كانت موجودة بهالعائلة. كل طفل من هالأطفال ال4 له شخصية مميزة ومختلفة. نبدأ أولا بالطفل الأكبر لي اللي كان عمره 13 سنة، بعدها لوك اللي عمره 11 سنة، وبعد لوك تجي سارة اللي أساسا مسمينها على اسم أمها وكان عمرها 8 سنوات، وأصغرهم شارلوت اللي عمرها 6 سنوات. الأم كانت تشتغل في ملهى ليلي، كانت تسوي المشروبات، وكانت دائما تاخذ معاها سارة وشارلوت بوقت دوامها. وبعد أسبوع طويل من الشغل قرروا الزوجين انهم ياخذون اطفالهم ويقضون عطلة نهاية الاسبوع في بيت جدهم وجدتهم. كان البيت في مقاطعة اسمها ساسكس. الاطفال اول ما سمعوا الخبر حيل استانسوا وما كانوا قادرين ينطرون اللحظة اللي راح يوصلون فيها للمكان. واكثر شيء حمسهم ان بيت الجد والجدة كان يطل على الشاطئ، فجهزت امهم جناطهم وتوجهوا لرحلتهم. الوقت بالضبط كان السبت الاول من شهر يوليو. اول ما وصلوا العائلة لبيت الجد والجدة تجمعوا كلهم على طاولة الغداء، وبعد ما خلصوا أكل توجهوا للشاطئ وبدأوا الأطفال يلعبون على الشاطئ، يلعبون بالرمل ويركضون مع بعض تعلى ضحكاتهم. في هالأثناء سمع الجد أن أحد أصدقائه انتهى من بناء بيته الجديد، فاقترحوا على بعض أنهم يروحون يشوفونه، والأكيد أن هالشيء راح يكون حيل ممل للأطفال. وبالفعل الأطفال رفضوا أنهم يروحون معاهم وقعدوا يحنون على أمهم وأبوهم أنهم يقعدون بالشاطئ، هم مستمتعين فيه، وقالوا أنه ما راح نروح بعيد. شوي شوي بدأت الأم تقتنع، وخصوصا أن الشاطئ كله عائلات والوقت كان بعز النهار، يعني الوضع تقدرون تقولون جدا امان، وكلها نص ساعه وراح يرجعون. فوافقت الام بشرط، والشرط هذا شرطها على ولدها الكبير لي. قالت ترى اخوانك كلهم مسؤوليتك انت اكبر واحد فيهم، فدير بالك عليهم. فعلى طول وافق لي ووعدها ان كل شيء راح يكون بخير. المهم انطلقوا الاربعه بسيارتهم اللي هم الام والابو والجد والجده، وتركوا الاطفال على الشاطئ. مبدئيا كل شيء كان تمام، كانوا يلعبون ومستانسين الى ان جتهم فكره انهم يلعبون لعبه الغميضه. ومثل ما تعرفون الشاطئ مكشوف وما في مكان علشان يخشون فيه، فجت في بالهم فكره ذكيه، واللي هي انه يروحون حقل الذره اللي موجود ورا بيت الجد والجده، وهناك يقدرون يخشون ورا النباتات الطويله وراح يكون الوضع جدا ممتع. وفعلا راحوا لحقل الذره وبداوا يلعبون. ما مر وقت طويل الا وفجاه لما كانت ساره قاعد تركض طاحت على ركبها وجرحت نفسها، فبدت ساره تبكي بصوت عالي. فعلى طول راحت لاخوها لوك، بس لوك ما اعطاه وجه، كان مشغول باللعب. فقعدت ساره تبكي اكثر من الالم وانغثت ان ما حد معطيها وجه، بس بالواقع كلهم اطفال ما يعرفون يتصرفون بهالمواقف. فقررت انها ترجع البيت، فقعدت تقول لهم يلا خلونا نرجع البيت خلاص، بس هم مو معطينها وجه وبيلعبون. بالنهايه قال له لوك اذا خلاص انت حسيتي انك تعبانه ترجعين البيت ارجعي. وبدون ما ينتبه لي انسحبت ساره بعيد عنهم وبدت تمشي تجاه البيت. بعد لحظات تذكر لي المسؤوليه فراح يركض وراها، وهو يركض وقف والتفت عشان يطمن على لوك وشارلوت لان هم هذول بعد مسؤوليته. لما تاكد انهم ما فيهم شيء كمل يمشي ورا ساره. كان لي متاخر عنها بثواني بس، يعني مو بعيده عنه، وكان يشوفها بوضوح قدامه الى ان لفت من هالمكان بين الاشجار. فكمل لي الى ان وصل عند اللفه، وبعدها ما صار يقدر يشوف ساره ابدا. بدا لي يدورها بين الاشجار بس ما لقاها، فظن انها سبقته، فكمل طريقه الى ان وصل البيت.
فلما دش لي البيت شاف جده وجدته، فسألهم شفتوا سارة؟ ردوا عليهم مستغربين لا، احنا تونا الحين وصلنا البيت. هني لي انجن، كان يشوفها تمشي قدامه فجأة اختفت. بعد دقيقتين بالضبط وصلوا الام والابو، فقال لهم لي ان سارة ضاعت. هني بدأ التوتر يزيد، فبسرعة كلهم طلعوا من البيت وبدأ ينادون سارة بصوت عالي على أمل تكون منخشة بمكان. لكن بهالوقت بالضبط الأم أبدا ما كانت مطمنة، لأن المعروف عن الأم تعرف شخصيات أبنائها، فتعرف أن سارة أبدا مو حركاتها كذي. سارة بنت خجولة، وإذا كانت تبي تنخش بمكان حدها دقيقة دقيقتين بس. فكانت الأم حيل خايفة، ممكن ضاعت بالطريق أو ممكن ما قدرت تمشي بسبب إصابتها. المهم قرروا أفراد العائلة أنهم ينفصلون، كل واحد فيهم يروح مكان. الجد راح للشاطئ، والأبو راح لحقل الذرة، والأم خذت شارلوت وراحت تمشي بالطريق رايح جاي. أما الجدة ظلت بالبيت في حال لو كانت سارة منخشة بمكان وطلعت. المهم بحثوا بكل مكان بس ما في أي أثر لسارة. فتجمعوا العائلة مرة ثانية وقرروا أنهم يسعون للبحث. فخذوا سياراتهم وبدأوا يتجولون بالشوارع ويسألون الناس عن سارة ويوصفونها لهم، يمكن أحد شافها. فقعدوا يسألون هل شفتوا طفلة صغيرة بعمر 8 سنوات خجولة جدا وشعرها أشقر؟ الكل يجاوب أنهم ما شافوها. فكملوا العائلة البحث، وبالوقت اللي كانوا يمشون فيه بأحد الشوارع صارخت الأم لزوجها وقف بسرعة، لأنها لمحت سارة قاعد تلعب مع طفلين بالشارع. فركضت الأم اتجاهها، ويوم حاولت أنها تكلمها جت على طول فجأة مرة وقالت لها تفضلي ايش تبين؟ ركزت الأم شوي واستوعبت أن هذه مو سارة، فقالت للمرأة أنا آسف قاعد أدور بنتي ضايعة، فلما شفت بنتك من بعيد عبالي بنتي تشابهها. فتراجعت الأم وكملوا البحث. كثير من الناس حاولوا المساعدة وبدأوا يبحثون مع العائلة لكن بدون نتيجة. في النهاية العائلة قرروا أنهم يتصلون بالشرطة. What's the problem? I've lost my 8-year-old daughter. She's been missing about an hour and 3/4 now. Right. Was she playing with anybody at all? She's playing with her brothers and her little sister, and she's sort of walked away from them. And what's the name of the little one that's missing? Sarah. فعلى طول استجابوا الشرطة بسرعة، وفي غضون 15 دقيقة كانوا حاضرين بالموقع وبدأوا يسألون العائلة أسئلة أساسية عن سارة، معلومات عنها وتفاصيل اللي صار باليوم. في هالليلة تم استدعاء أكثر من 100 ضابط للمساعدة، وبدأ البحث والتفتيش في الحظيرة وحول البيت، لأنهم حاطين فكرة ببالهم ممكن يكون في حفرة وطاحت فيها أو شيء مثل كذي. وكذلك بحثوا داخل بيت الجد والجدة، لدرجة حتى بحثوا داخل الخزانات وتحت السرير. وهالشيء أزعج العائلة بشكل غريب، لأن العائلة حسوا أن هذا تضييع للوقت، يعني شكوا تدورون داخل البيت. لكن من وجهة نظر الشرطة كان هالشيء أساسي ومهم جدا، لأنهم ما يقدرون يستبعدون للأهل، لأن كذلك احتمال يكون شيء فظيع صار لسارة من العائلة والعائلة تحاول تخش هالشيء. الشرطة بهذاك الوقت عطوا الموضوع أولوية عالية، حيل كانوا مهتمين بالموضوع. فالبحث كان سريع، لأن لو كانت سارة مخطوفة ففي معظم حالات الاختطاف قدامك تقريبا 6 ساعات ممكن تقدر تلحق على الضحية قبل ما يتم قتلها. ضباط الشرطة تكلموا مع العائلة وقالوا لهم إن الوقت قاعد ينفذ مننا ولازم نسرع، فاللي عنده أي معلومة أو الشك اتجاه شخص معين فهذا الشيء راح يساعدنا. هني سحب لي الأم وقال لها يما في شيء صار بس ما أدري إذا هو مهم أو لا. فقالت له تعال وقول قدام الشرطة وهم راح يحددون إذا هالشيء مهم أو لا. بهاللحظة قال لي معلومات أساسية ومهمة جدا ما قالها من قبل. قال لي إن لما كنت ألاحق سارة في الوقت اللي اختفت فيه شفت شاحنة بيضة كانت تمشي جنبه بالضبط. يقول الشاحنة كان صوتها عالي وكان يسوقها رجال كبير، عيونه كانت بارزة وشكله مخيف. فوصف لي الموقف بأن الرجال كان حيل غذر وأسنانه صفرة، ويقول كان مبين عليه إنه ما حلق شعره من مدة طويلة، وكان عليه شوية نتوءات بيضة على وجهه وأجزاء صغيرة من الشيب بشعره. فيكمل كلامه ويقول كان مرعب جدا مرعب. فيقول لي هالرجال لفت نظري، يقول لما شفته وطاحت عيني بعينه ابتسم ابتسامة مو حلوة، ابتسامة خبيثة، وبدأ يلوح لي بإيده. بعدها كمل طريقه. المهم انتهت هالليلة بدون أي نتائج. وفي اليوم اللي بعده بدأوا المحققين يجمعون أسماء مرتكبي الجرائم وتحديدا جرائم الاختطاف والاعتداء، وحرصوا أن الأسماء يكونون من الأسماء الأشخاص المعروفين بهالمنطقة، وكذلك بيعرفون إذا كان عندهم شاحنة بيضاء أو لا. فوصلوا لقائمة من المشتبهين بهم. أول شخص حققوا معاه كان رجال أربعيني تمت إدانته من قبل 5 سنوات بتهمة الاعتداء على طفلة عمرها 9 سنوات. كان هذا الشخص أول
المشتبه به، لأن بيته كان أقرب بيت للعائلة من بين كل المشتبهين بهم، لكن ما كان معروف عنه أن عنده شاحنة بيضاء. على الرغم من هذا تم اعتقاله والتحقيق معه. قال للشرطة أصلا أنا ما كنت موجود بهالمدينة لما اختفت سارة، وذكر لهم اسم المنطقة اللي كان فيها. الحين راح أسوي سكيب للأحداث وأقول لكم الخلاصة وبعدين راح نرجع لها. بسبب نقص الأدلة تم الإفراج عنه بعد 48 ساعة من التحقيق. هذا كل اللي مسموح لهم أنهم يسوونه، لكنهم ما وقفوا تحقيق، فراحوا وقبضوا على شخص ثاني واحتجزوه وحققوا معاه، ولكن لنفس السبب أفرجوا عنه. في الواقع تم استجواب المئات من مرتكبي الجرائم وبالذات هالنوع الجرائم الجنسية، لكن ما في أي دليل ملموس عليهم أو يربطهم بقضية سارة. فاستمر البحث حوالي أسبوعين، وصار البحث مكثف أكثر لدرجة أنهم صاروا يبحثون حتى بالماء ويبحثون عن طريق طائرات الهليكوبتر عشان تسوي مسح للمنطقة كلها. People have joined police officers to search the fields and woods around where Sarah Payne went missing. Sarah had been playing outside with her younger sister and two older brothers when they became separated. Once separated from the other children, police believe she may have become lost. They say there's no evidence to suggest. ما يحتاج أقول لكم الأفكار السيئة اللي اخترت ببال العائلة بالذات في هالمرحلة. هل ممكن تكون سارة قاعدة تتعذب في قبو أحد المجرمين ويتم تجويعها وكتم صوتها، أو يمكن طاحت بمكان خطر وما عرفت أنها تطلع منه؟ مخاوف كثيرة، بس رغم كل هالمخاوف كانوا حاسين أنها حية. هني عائلة سارة لجأوا للإعلام، فطلعوا أمها وأبوها بالتلفزيون يناشدون الناس ويوصفون للناس ألمهم. We're a strong family and we don't survive well apart. We need a home now, today, quickly as we possibly can. If you're reading this, please come home, and we miss you and we want you back. We will find you no matter what it takes, and we have a big surprise for you when you come home. وفي أحد اللقاءات طلعت الأم وخاطبت بنتها سارة، قالت لها وين ما كنتي وبأي مكان احنا مو قادرين نصبر وننتظر رجوعك في كل لحظة. Sarah, if you're watching, Mummy loves you and we miss you and we're looking for you, darling, and we're going to find you. And you'll be home. You'll be home, darling. She's alive. الأم كانت قوية جدا وواثقة أنها بترجع، وعندها إحساس قوي بأنها ما زالت حية، لدرجة أنها جهزت جناطها وملابسها علشان لما ترجع يردون منطقتهم مع بعض كعائلة كاملة مو ناقصها فرد. فصارت قضية سارة محط اهتمام كبير بهذاك الوقت. الإعلام حاول أنه يصور صورة مؤثرة للعائلة ويوصلونها للناس علشان يوصل للناس شعور أن شوفوا هذه العائلة، عائلة صارت مفككة وحزينة، فأرجوكم أي شخص عنده معلومة يساعدهم. هني انتشرت الصورة المشهورة لسارة وهي لابسة الزي المدرسي الأحمر، وبالفعل بدت الاتصالات توصل للعائلة وقدموا الناس معلومات إنهم شافوها، لكن للأسف كل هالمعلومات كانت غير صحيحة. المهم مر حوالي 3 أسابيع على اختفاء سارة، وتحديدا في يوم 17 من شهر يوليو تلقى أبو سارة مكالمة ما تبشر بالخير. محتوى هالمكالمة إن في مزارع اسمه لوك كولمان كان قاعد يشتغل بحقله ويقص الأعشاب الضارة، وبالوقت اللي كان قاعد يشتغل فيه لفت نظره شيء مدفون بحفرة. يقول شفته من بعيد وظنيت إنه غزال ميت متحلل، بس يقول لما قربت أكثر انصدمت، فعلى طول اتصلت بالشرطة وبلغتهم، وبعد ما حضروا الشرطة تبين لهم إنه جثة طفلة. الشرطة طلبت من الأم والأبو اللي هم مايك وسارة إنهم يجون ويتعرفون على الجثة إذا هي جثة بنتهم أو لا. فقبل ما يدخلون على الجثة حذروهم الشرطة وقالوا حطوا بعين الاعتبار إنها جثة متحللة من 3 أسابيع، فالشيء اللي راح تشوفونه أبدا مو هين وأبدا ما حد يتمنى إنه يشوفه. فهني طلبت سارة من مايك إنه هو يدخل أول ويشوف، بعدها يوصف لها الشيء اللي شافه ويقول لها إذا هل تقدر تدخل هي أو لا. فدخل الأبو مايك وتعرف على الجثة وطلع. هني مايك كان وجهه عبارة عن ورقة بيضاء، ورقة بيضاء بدون ملامح وبحالة صدمة. كانت الجثة متحللة وبدون ملابس، وأجزاء كثيرة من شعرها مقطع ومتعرضة للضرب، وفي تفاصيل أسوأ ما أقدر أقولها. الأم سارة يوم سمعت منه المنظر اللي شاف فيها الجثة قررت إنها ما تخلي آخر ذكرى لبنتها هالمنظر البشع، لأن إلى الآن آخر ذكرى لها من بنتها هو وجه سارة وهي تلعب على الشاطئ وتبتسم لها وتلوح لها، فأبدا مو حابة تشوفها بهالمنظر البشع. المهم في اليوم اللي بعده تم التأكد إن الجثة ترجع لسارة،
وطلع التشريح أن سارة تعرضت لموت عنيف، وسبب الموت الخنق، وبسبب التحلل والعوامل الثانية ما كان مبين عندهم أي دليل ملموس على أنها تعرضت للاعتداء. لكن هذا ما يعني أن هالشيء ما حصل، بمجرد أن تم العثور عليها بدون ملابس فمعناته مؤكد أن هالشيء صار. في نفس اليوم اللي اكتشفوا فيه الجثة وفي بلدة اسمها كرولي اللي موجودة في غرب ساسكس تم سرقة سيارة أحد السكان، والسارق بدأ يسوق بتهور ويمشي عكس السير وقاعد يدعم سيارات كانت واقفة، كان يسوق بجنون. فالشرطة لحقوه وحاول انه يدعمهم وحاول انه يسوي كل شيء بس انه ما يوقف، فانتهى في المطاف بانه سوى حادث وتحطمت السيارة اثناء المطاردة. الشرطة القوا القبض على السارق وسجنوه لمدة 22 شهر بتهمة السرقة والقيادة المتهورة. راح تتساءلون شنو علاقة هالسارق بموضوع سارة؟ راح تعرفون كل شيء. بعد مرور 3 أيام من اكتشاف جثة سارة، الشرطة ما لقت أي دليل يربط سارة بأي مشتبه به. وفي اليوم الثالث تلقت الشرطة مكالمة من مرة تقول انها شافت بالطريق حذاء صغير وصار لها مدة تشوفه مرمي على الطريق، بس ما اهتمت لان في الكثير من الاطفال يضيعون اغراضهم. لكن لما تم العثور على جثة سارة حست انها لازم تبلغ الشرطة، بالذات ان الموقع اللي كان موجود فيه الحذاء قريب حيل من موقع الجثة. فهني الشرطة اخذوا الحذاء هذا وبدأوا يحللونه وتأكدوا ان الحذاء يرجع لسارة. تذكرون لما قلت لكم عن المشتبه به الاول اللي تم احتجازه 48 ساعة وبعدها افرجوا عنه؟ كان هذا الحذاء عليه ألياف من ملابس ترجع للمشتبه به الأول، وهذا الشخص هو نفسه اللي موجود الحين بالسجن بتهمة السرقة والقيادة المتهورة. خلونا شوي نرجع بالأحداث، وتحديدا بالأحداث اللي سوينا لها سكيب بالبداية. في البداية الشرطة حققت مع هالشخص على أنه مشتبه به. الشخص هذا اسمه روي وايتنينج. حققوا معاه بيته وهو بالفعل ما كان عنده شاحنة بيضة، لكن اشترى شاحنة قبل اختفاء سارة بكم يوم. كان روي أثناء التحقيق يتصرف بغرابة والمحققين ما ارتاحوا له، فبعد التحقيق سووا المحققين نفسهم بأنهم راحوا خلاص، لكن في الواقع كانوا منخشين وقاعدين يراقبونه من بعيد. في هالأثناء طلع روي من بيته بدون لا يحس بوجودهم وفتح الشاحنة وخذ منها شيء، وما انتبه انه طاحت منه فاتورة، فقفل الشاحنة ومشى. وهني المحققين استغلوا فرصتهم وراحوا للشاحنة، فشافوا بالجزء الخلفي منها أشياء جدا مزعجة. أنا بقول لكم وأنتم تخيلوا شنو كانت وظيفة هالأدوات. لقوا أسلاك كيبل مربوطة ببعضها وتشكل شيء مثل الكلبشات تستخدم لربط الإيد، وكذلك شافوا حبال وسكاكين وواقي وزيت أطفال وحلويات. هالشيء يثير القلق أن تلقى كل هالأشياء مع بعضها بشاحنة رجال بالغ وكذلك مشتبه به، وغير هذا تصرفاته غريبة. لكن إلى الآن ما كان في أي شيء يربطه بقضية سارة. الشرطة اكتشفوا أن الفاتورة اللي طاحت منه كانت لبنزين اشتراه روي بنفس يوم اختفاء سارة، ما كانت المحطة في المنطقة اللي ادعى أنه كان موجود فيها. هو قال لهم أن بالوقت اللي اختفت فيه أنا كنت برا المدينة، بس الفاتورة هذه تثبت أنه كان بالمدينة بوقت اختفاء سارة. على أي حال تم الإفراج عنه لنقص الأدلة، فوقتها نحش لكرولي إلى أن جاء اليوم اللي تم اكتشاف فيه جثة سارة. وهني لما سمع الخبر انجن وحس بالهلع، حس بالرعب، فعلى طول راح سرق أي سيارة بالشارع وبدأ يمشي باتجاه معاكس عشان ينحاش، يبي ينحاش لأي مكان، إلى أن تم القبض عليه. الحين بعد ما تم ربطه بقضية سارة رجعوا الشرطة لشاحنته مرة ثانية وأعادوا التفتيش فيها. وهالمرة لقوا أدلة حمض نووي تربطه بسارة. كانت الألياف اللي موجودة بحذاء سارة ترجع لبلوفر أحمر ثقيل من ملابس روي، ولما خذوا هالبلوفر لقوا عليه شعرة واحدة من شعر سارة، وكانت كفاية بأنها تثبت بأنه هو الفاعل. This doesn't make us happy, but justice has been done. Sarah can rest in peace now. But let's make sure that this stops happening time and time again. اللحظة كانت مؤلمة للعائلة. لي بدأ يسترجع المشهد وإنه شاف روي بهاليوم، لكن ما كان يدري إن أخته كانت مخطوفة معاه باللحظة اللي كان يبتسم فيها لوجهه.
ما كان يدري انه قاعد يشوف قاتل اخته، وبدا يفكر انه لو ما تاخر شوي هالكم ثانيه هل كان راح ينقذها. بدا يحس بذنب شديد. المهم في نوفمبر عام 2001 تم اتهام روي بقتل وخطف سارة، وتم قراءة إدانته السابقة أمام هيئة المحلفين واللي ما كانوا يعرفون عنها شيء من قبل. تخيلوا أنهم ما كانوا يعرفون أن روي خطف واعتدى على طفلة عمرها 9 سنوات قبل 5 سنين من اللي سواه بسارة. واللي يقهر أكثر أنه وقتها لما جو يحاكمونه قال الطبيب النفسي اللي فحصه أن جريمته اللي سواها على البنت اللي عمرها 9 سنوات هي مرة واحدة وخلاص، ما راح يكررها. لكن بعدها تم تقييمه للمرة الثانية وقال للطبيب النفسي أنه على الأرجح راح يكررها لأنه مهووس بالبنات الصغار، وهوسه صار له سنوات لدرجة أنه كان يتبع البنات الصغار ويوقف عند مدارسهم ويراقبهم. ورغم كل هذا تم الحكم عليه بالسجن 4 سنوات فقط على تهمته الأولى لما اعتدى على بنت عمرها 9 سنوات. واللي يقهر أكثر من الحكم هذا اللايث أبو 4 سنوات قضى منها 2.5 سنين وطلع. خلوا القصة على جنب، أنا الحين حاط لكم صورته كبر راسي. أمانة أبيكم تركزون على الملامح الوسخة، الابتسامة المعفنة، الوجه النغر. فلي أطلب الحين منكم تتفلون على وجهه، لأن أنا ما أتوقع أن مرت علي شخصية مستفزة بهالوجه الوسخ، الملامح العفنة. أنا آسف، أدري إنكم أنتم داشين تشوفون القصة، مو داشين تشوفون إني أنا أشخصنها مع الشخصيات، بس شوي أنا أشخصنها مع الشخصيات اللي موجودين، الشخصيات المعفنة نفس هذا. المهم الحكم طبعا ما كان مرضي للأهل ولا كان مرضي لأي إنسان على وجه الأرض. شيء مستفز إنه يتم عقاب شخص مثل هذا اللي اعتدى على طفلة وحكموا عليه 4 سنوات. لو كان الحكم أكبر من هالحكم الخايس فما كان راح يصير اللي صار مع سارة أو لأطفال ثانيين. يعني كان معروف عنه إنه غدر ومهووس بالأطفال، بودوفيلي. ليش تطلعونه علشان يكرر جريمته مرة ثانية؟ يا جماعة البودوفيلي ما يتعلم، لو مهما تسوي فيه، لو حاكمين عليه 20 سنة راح يطلع بعد 20 سنة هذه ويعيد جريمته. البودوفيلي ما يتعلم، خلاص هذه رغبة بداخله، هذا هوس، هذا مرض نفسي، ما يتعلم. شنو 4 سنوات أنا أسجنه عشان اغتصب بنت عمرها 9 سنوات وبعدها أطلعه وأقول له يلا روح؟ هذا الحين رد عادها مرة ثانية بجريمة قتل. الأولى ما ذبحها، الثانية ذبحها. المهم بخصوص قضية سارة وشنو الحكم اللي صار، تم الحكم عليه مدى الحياة كحد أقصى 50 سنة، ومحامية قدم استئناف ووصلوها ل40 سنة. أنا من وجهة نظري أشوف إنه مفروض يتم إعدامه، لأن هذا اعتدى على البنت وعذبها وقتلها، بنت عمرها 8 سنوات. لكن للأسف هذا الحكم اللي تم اعتماده بالنهاية. بالسجن تعرض روي لمعاملة قاسية وسيئة، وجه يستاهل. فتخيلوا معاي، في واحد خذ قزازة مكسورة وجرح وجهه، وهم بعد في واحد ثاني خذ قزازة مكسورة وطعنه بعينه. هذا أحس أحلى بارت ممكن تسمعونه يعني. وكذلك طعنوه بأماكن مختلفة بجسمه، لكن على أي حال تعافى من كل شيء. لكن اللي ما تعافوا أهل سارة. شوفوا العائلة لوين وصلت، عائلة كاملة كانت تعيش حياة حلوة كلها طاقة عالية، مفعمين بالحياة، تحولوا لعائلة متفككة منكسرين. تذكرون لما قلت لكم ان الأم كانت متأكدة ان سارة حية ومجهزة جناطها وملابسها؟ تذكرون شلون كان عندها أمل؟ بعد الحادثة وتحديدا في عام 2003 انفصل مايك عن سارة، وبعدها انصابت سارة بجلطة دماغية سببت لها مشاكل بالمشي إلى الآن. ومايك للأسف صار مدمن على الكحول بسبب اللي صار لبنته، استهلك كل شيء فيه، ما قدر يتعافى منه. ولا تنسون انه شاف جثة بنته، هذا الشيء عرضه لصدمة نفسية قوية، فعاش بروحه يصارع كوابيسه. وبعد سنوات وتحديدا 2014 تم العثور على مايك ميت بشقته بعمر 45 سنة بدون اي شبهة، لكن يقال انه استسلم بعد مواجهته لمرض بسبب الكحول. تخيلوا معي شخص واحد دمر حياة أسرة كاملة بلحظة، ما فكر فيها بأي شيء ثاني، فقط فكر شلون يرضي رغباته المريضة. الشيء الوحيد الحلو بهالقصة هو أن بعد قضية سارة تم إصدار قانون جديد باسمها، واللي هو قانون سارة. شو يقول هالقانون؟ يقول هالقانون إن الوالدين لهم الحق إنهم يعرفون إذا كان في مرتكبي جرائم اعتداء بمنطقتهم أو لا. زين شلون الطريقة؟ الطريقة إنهم يعطونهم الحق للوصول لسجلات المجرمين وأسمائهم، وهني يكون لهم القرار هل يعيشون بهالمنطقة أو لا. وهذا القانون ممكن ينقذ حياة الكثير من الأطفال. وكذلك تم عمل حملات لحماية الأطفال من هالحوادث. وهم بعد بسبب انتشار قضية سارة الكثير من الأهالي صاروا واعين أكثر وينتبهون لأطفالهم. ما في شيء اسمه أترك طفل بروحه بدون حماية، سواء كان بنت أو ولد حتى لو شوي. أهل سارة تركوهم نص ساعة وهذا اللي صار. قضية سارة باين كانت من أكثر القضايا المؤثرة، وتم تكريمها بعمل تمثال في مدرستها
حياتها عشان تظل ذكراها موجودة، وإلى الآن سكان إنجلترا يتذكرون الحادثة المريرة. أتمنى تكون قصة اليوم فيها فايدة لكم رغم أنها مؤلمة. فبس لهنا وصلنا نهاية مقطع اليوم. إذا عجبكم مقطع اليوم لا تنسون تسوون لايك وتنشرون المقطع بكل مكان إذا حابين تدعموني، ويعطيكم ألف عافية واللي جاي أحسن.